ما شاء الله ما شاء الله يا زين هاليمعه. اقول مضاوي، ايش لم زوير على عوير؟ ما من عوير ولا زوير، هذه اختي مثل ما هي اختك. لا خوش كلام، كلام كبير. انت كلامي معاك بعدين. وانت ما تقول ايش عندك، ايش جايبك؟ محتاج، متضايق، ابي فلوس، ابي حلالي لو سمحت، واكون شاكر. انت نسيت ان امك تنازلت لي عن كل شيء وبرضاها، وانت خليت عن كل شيء بسبب زواجك من هذه اللي بهدلتك. شوف شكلك شو صاير. شكلي انا راضي عنه، وانا ماني جاي كطر، انا جاي ابي حلالي. تبي حلالك؟ اي حلال؟ حلالي ورثي، ابي حقي. مالك حق عندي. يلا قوم اطلع، اطلع برا ولا يكون اشوف رقعة وجهك. اقول لك ترى اخوك مو جاي يطر منك، لا تعيد الحجوة ألف مرة. لا حلال عندك يبي. اخوي؟ تو نعرف ان عندي اخو. انا اللي عارفه ان عندي اخت واحدة بس اسمها مضاوي، وقفت معاها وساعدتها ولي فضل عليها، لكن للأسف وقفت مع واحد أنا أعتبره غريب. أقول لك ترى الفضل لله وحده، وهذا اللي تقول عنه غريب فعائلك الغريبة. هذا أخوي وأبوي وسندي وتاج على راسي بعد. والله إنك تضحكين يا مضاوي. تاج راسك؟ هذا تاج راسك؟ تاج راسك وفي ذليل قاعد يطر مني؟ ما عاش من يذلني. أنا جاي أبي حقي، أبي ورثي. العز شوفته وطاريه، والذل ما يدل طريق أخوي. يلا يلا يلا، كلام هذا قولي برا، مو هني. هني فلوس فلوس بزنس. أوه نسيتوني. ألو، تعال بيك. شوف لا تلوي ذراعي، ترى ربك يسلط عليك من هو أقوى منك ويلوي ذراعك. يبا قلنا لك مالك حق عندنا. الوالدة سجلت كل شيء باسمي وبرضاها، توني قايل لك الكلام تنسى. تذكر أنك بتوقف قدام رب العالمين، وفي حساب وفي عذاب، لكن ما أقول إلا الله يسامحك. قومي يا مضاوي قومي. تعال تعال يبا تعال، الله يابك الله يابك. انت شلون هاد مرتك كذي؟ انا مو قايل لك لا تمشي مع هذا؟ هذا؟ انا هذا؟ اي هذا. ايش فيك؟ اسم اشاره، نسيت ما تعلمته بالمدرسه. بعدين انت ايش جايبك كذي؟ انا ايش قايل لك؟ تبين الحين اكسر راسك؟ تكسر راسه؟ انت كفو تكسر راسه؟ وجدامي؟ والله عاد زوجتي واكلمها بالطريقه اللي تعجبني. اقول لك انت ليه متى وانت تزغر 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 بنفسك بنظرنا؟ انا اقول قضب لسانك احسن ورد البيت، وحسابي وياك مو هني هناك. وانا اقول لك من الحين البيت ماني رادته اليوم، ايش رايك؟ خوش مسرحيه. مضاوي قومي قومي، بشوف من هو اللي فيه خير اللي من ظهر ابوه يقرب لك. قومي. لحظة اخوي لحظة، انا عندي سالفة من سنين ودي اقولها حق نايف. اسمعني يا نايف، انت قاعد بعزك وبخيرك وكشختك وفلوسك وبس الله اللي ساترك، بايق حلالي وحلال اخوك، وما خفت يوم من الايام بتوقف قدام رب العالمين. ايش بتقول له؟ يوم لا ينفع مال ولا بنون. ايش بتقول يا نايف؟ قل لي ايش بتقول وقتها؟ فراسك هالمجرم هذا انا اعلمك. يلا قدامي يلا يلا. اقول لك انا بحمايه اخوي، الدنيا كلها هذه
لو صارت ضدي ما تهز شعره من راسي، ما بقى الا انت المطراش. يلا يا اخوي قمنا قمنا. يلا يلا امشي يلا امشي. وبشوف من اللي يمس شعره براسك.